السلام عليكم، أهلا بكم أعزائي متابعي القناة التعليمية مدرسة الشادي. مرحبا بكم من جديد. اليوم نشوفوا الصفحة 90 من كتاب لو نوفيل اسباس دو فرونسي المستوى الرابع ابتدائي. شنو عندنا اليوم؟ عندنا ان تكست ليكتور، نص قرائي. اتونسيون او زيكرون، انتبهوا من الشاشات. نقصدوا بها الشاشات ديال الحاسوب، شاشات ديال التلفاز، اي شاشه اللي كتعطي واحد الضوء قوي خصنا ننتبهوا منها ونبعدوا منها، اللي عندها اثر خطير على الدماغ وعلى العينين خصوصا. هنا نشوفوا الاسئله ديال لوبسيرفاسيون. ديما كيقول لك لاحظ العنوان جيدا، لاحظ الصوره جيدا. هنا كيقول لك بان انك تبقى مقابل مع شي شاشه، بخصوص الا كان مكان مظلم فهو خطير جدا. هما دايرين عليه علامات في. وهنا اتونسيون او زيكرون، يعني انتبهوا الى الشاشات. نشوفوا الاسئله ديال لوبسيرفاسيون، الاسئله ديال الملاحظه. كيل اي لو تيتر دو تيكست؟ ما هو عنوان النص؟ عنوان النص كما شفتوا الفوق هو اتونسيون او زيكرون. نكتبوها قدامها. عنوان النص هو اتونسيون او زيكرون، يعني انتبهوا من الشاشات. واضح؟ نشوف السؤال الثاني شنو مطلوب. هكا دابخي لا فوتو اي لو تيتر دو كوا ساجيتيل دون لو تيكست. هذا من يهضر النص انطلاقا من الصوره ومن العنوان. اذا شنو نقولوا؟ لو تيكست فا بارلي دي زيكرون. دي زيكرون يهضر على الشاشات. واضح؟ ما شاشات الحاسوب او شاشات التلفاز الى غير ذلك. هنا نشوفوا دابا النص، نقراوه ونشرحوه. لاحظوا جيدا. attention aux écrans، انتبهوا من الشاشات أو احذروا من الشاشات. les télévisions، التلفزات. les ordinateurs، الحواسيب. les tablettes، اللوحات الإلكترونية. et les smartphones، والهواتف الذكية. occupent، يشغلون. une bonne partie، يشغلون يعني واحد جزء كبير، جزء كبير بزاف. بون يعني كنقصدوا هو جزء جيد، وانما هنا كنقصدوا بها جزء كبير. هنا في هذا السياق جزء كبير دو نوتر طون، من وقتنا. يعني اغلبيه الوقت ديالنا اما كندوزو قدام التلفازه او قدام طابلت او قدام اورديناتور او قدام او مع الهواتف ديالنا الذكيه. لوتيليزاسيون ابيزيف، شنو هي لوتيليزاسيون ابيزيف؟ هي لوتيليزاسيون اكسيسيف، يعني فيها لاكسي، فيها المبالغه، فيها التعياق. فهمت؟ فيها البساله، كتستعملهم بواحد الصوره مكثفه. لوتيليزاسيون هي لوتيليزاسيون ابيزيف اي امبرودونت، وغير حذره، خصوصا في الانترنت. ملي كتكون كتستعمل الانترنت بشكل غير حذر. دو سي زاباراي، ديال هاد الاجهزه. شنو هما الاجهزه؟ هما الاورديناتور، الطابلت، التلفزيون، سمارت فون. الاستعمال الغير حذر لهاد الاجهزه نو زيكسبوز، كيعرضنا سوفون، وفي غالب الاحيان ا دي بروبليم، لمشاكل. يعني الا استعملناهم بزاف بطريقه غير حذره ممكن نوقعوا في بزاف ديال المشاكل. واضح؟ voici des conseils، هذه نصائح، بعض النصائح pour éviter، باش نتفاداو certains، بعض problèmes، بعض المشاكل de santé، ديال الصحة، مشاكل الصحة الجسدية والعقلية، فيزيك جسدية et mentale العقلية. وأيضا ممكن نزيدو تا النفسية. réduire، هو شنو النصيحة الأولى؟ réduire، réduction يعني كأنك تنقص. فهمت؟ تنقص. العكس ديالها ليكسبونسيون. ليكسبونسيون انك تزيد، ريدكسيون هو انك تنقص. غيدوير تنقص. لا دوري، المده الزمنيه دو فريكونطاسيون دي زيكرون، اللي كنتلاقاو فيها مع الشاشات. نو با اوتيليزي، ما تستعملوش ليكرون، ما تستعملوش الشاشه دون ان اندروا سومبر، في واحد المكان مظلم. يعني لا اضطريت انك تستعمل الاورديناتور او كتلعب في كونسول دو جو ديالك بلاي ستيشن او هذه، شعل الضوء، ما تخليش راسك في مكان مظلم وكاينه غير ديك الاشعه ديال هذه هي اللي كضرب لك في عينك مباشره. شعل الضوء باش كيخفف من ديك الاشعه اللي كتخرج من الشاشات. adopter une bonne posture devant l'écran، يعني شنو adopter une bonne posture؟ يعني هي الوضعيه الجسد ديالك كيفاش يكون. يعني
تاخذ واحد الوضعيه مزيانه باش دوك الاشعه ما تكونش جايه لك مباشره في الوجه، يعني بحال دابا تميل شي شويه، فهمتي، ما تبقاش مقابل مع الاكرون، ميل شي شويه باش الاشعه تكون كضربك بالجنب ماشي مباشر. اذا هذه هي لا بوستور، لا بون بوستور، يعني الوضعيه تكون جيده امام الشاشه. واضح؟ ثم النصائح الاخرين شنو هما؟ النصيحه الرابعه سو بلاسي، انك تجلس à une distance permettant، تجلس بواحد المسافه على بعد مسافه اللي تسمح دو ريدوير، تسمح ان هذوك لي زيفي دي رايون، داك التاثير ديال الاشعه، تاثير الاشعه ديال الشاشه يكون ناقص، ريدوير، اننا نقصوا التاثيرات ديال اشعه الشاشه. اذا كي كنديروا نقصوا تاثير الاشعه، كل ما بعدتي كل ما كتنقص، كل ما قربتي للشاشه كل ما كيكثر التاثير ديال الاشعه ديال هذوك، يبقاو يضروك عينيك بزاف، كل ما بعدتي كل ما مزيان. اذا سو بلاسي، انك تبلاصه، تجلس واحد البلاصه بعيده شويه باش تخلي ان تنقص دوك التاثيرات ديال الاشعه. utiliser des lunettes anti reflet، انك تستعمل نظارات اللي ضد ديك الاشعه، لان المرة واخا ما يكونش ناقص عندك النظار، كتمشي عند لوبتيسيان كتقول له راه خصني، انا كنستعمل الاورديناتور بزاف ولا هادي، خصني نصاوب نظارات اونتي روفلي، وكدير النظاظر اللي فيما تستعمل الاورديناتور خصك تلبسهم باش ينقصوا لك من داك الضرر اللي كتسبب لك الاشعه ديال الحاسوب او التلفازه. انستالي ان فيلتر بروتيكتور à son écran d'ordinateur. كاين واحد الفلتر ثاني كيدار في الشاشه، كدار بحال واحد الدجاجه اللي كتمتص ديك الاشعه، كدار فوق الدجاجه، بحال داك لانكاسابل ديال البورطابل، تا في الشاشه كدار له واحد الدجاجه ديال ليكرون باش كتمتص ديك الاشعه وما كتبقاش مجهده. واضح؟ نعاودو نقراو النص. Attention aux écrans. Les télévisions, les ordinateurs, les tablettes et les smartphones occupent une bonne partie de notre temps. L'utilisation abusive et imprudente de ces appareils nous expose souvent à des problèmes. Voici des conseils pour éviter certains problèmes de santé physique et mentale. Réduire la durée de fréquentation des écrans. 1. 2. Ne pas utiliser l'écran dans un endroit sombre. 3. Adopter une bonne posture devant l'écran. 4. Se placer à une distance permettant de réduire les effets des rayons. 5. Utiliser des lunettes anti-reflet. 6. Installer un filtre protecteur à son écran d'ordinateur. نعاود نقراو كلمة بكلمة النص. Attention aux écrans, les télévisions, les ordinateurs, les tablettes et les smartphones occupent une bonne partie de notre temps. L'utilisation abusive et imprudente de ces appareils nous expose souvent à des problèmes. Voici des conseils pour éviter certains problèmes de santé physique et mentale. 1. Réduire la durée de fréquentation des écrans. 2. Ne pas utiliser l'écran dans un endroit sombre. Adopter une bonne posture devant l'écran. Se placer à une distance permettant de réduire les effets des rayons. Utiliser
des lunettes anti-reflet. Installer un filtre protecteur à son écran d'ordinateur. واضح؟ دابا ندوزو للأسئلة ديال الفهم. Je lis et je comprends. قبل منهم ديما كنديرو هاد je prononce bien. Je prononce bien. شنو هما الكلمات اللي عطينا utiliser u. هنا كتعلم اللي فيها الأحمر هي اللي مهمة. utiliser يعني تستعمل. durer هي المدة الزمنية. abusive يعني مبالغ فيها. imprudente ماشي imprudente تقولوا لا ولا هنا abusive لا abusive. imprudente يعني غير حذر. posture الوضعية الجلوس. posture. éviter adopter تفادى. ماشي اللي شفنا الفوق دابا. éviter adopter تبنى. réduire نقص. utiliser تستعمل. واضح؟ نشوفوا الأسئلة ديال الفهم. شنو عندنا هنا؟ قال لك je lis et je comprends. قال لك d'après le texte انطلاقا من النص. Qu'est-ce qui occupe une bonne partie de notre temps؟ شنو هو اللي كيشغل واحد جزء كبير من وقتنا؟ ولكن مذكورة في النص اللي كيشغل جزء كبير من وقتنا هما les télévisions, les ordinateurs, les tablettes et les smartphones كما جا في الأول ديال النص. إذا شنو نقولوا اللي كيشغل الوقت ديالنا هما إذا أولا شنو نقولوا ce sont شكون اللي كيشغل الوقت ديالنا وقت كبير جزء كبير من الوقت ديالنا ce sont شكون هما لي تيليفزيون كما مذكورة في السطر الأول في النص. لي تيليفزيون تلفزات. les ordinateurs الحواسيب. les ordinateurs. les tablettes. وماذا أيضا كما مذكور في النص et les smartphones والهواتف الذكية. smart جاية من الإنجليزية. smart هو ذكي. فون هو هاتف. لي سمارتفون هما الهواتف الذكية. نشوفوا السؤال الثاني شنو فيه؟ قال لك que peut causer l'utilisation abusive et imprudente des écrans؟ شنو يمكن تسبب استعمال يعني abusif يعني مفوت معيق مبالغ فيه. et imprudent يعني غير حذر ديال الشاشات. شنو يمكن يسبب لنا؟ nous expose نقولوا بأنه يعرضنا nous expose souvent غالبا في غالب الأحيان à des problèmes لمشاكل كما شفنا صحية ونفسية و des problèmes. هذا ثانيا. شوفوا ثالثا شنو عندنا؟ قال لك combien y a-t-il de conseils dans ce texte؟ شحال كاينه من النصيحه في هذا النص؟ رجعوا ليهم نشوفوهم. كاينه 6 ديال النصائح. اذا قال لك combien y a-t-il de conseils dans ce texte؟ شنو نقولوا؟ il y a 6 conseils. نقولوا il y a 6 ديال النصائح. 6 conseils. واضح؟ ثم شنو عندنا؟ à qui ces conseils sont-ils destinés؟ لمن هاد النصائح موجهة et pourquoi وعلاش؟ لمن موجهين هاد النصائح وعلاش؟ نقولوا بأن ces conseils هذه النصائح sont destinés يعني موجهة destinés à nous. علاش؟ pourquoi؟ à nous لا et aux enfants وللأطفال aux enfants. هاد النصائح راهم موجهن لينا والأطفال. السبب علاش موجهن لينا والأطفال؟ نقولوا
éviter باش نتفاداو كما مذكور في النص يعني ما كنجيبوش من راسنا pour éviter certains problèmes بعض المشاكل الصحية certains problèmes de santé ديال الصحة de santé واضح santé physique et mentale كما جا في النص دابا نشوفوا السؤال الخامس اش كيقول لنا قال لك comment peut-on éviter les problèmes que cause l'utilisation des écrans كيفاش نتفاداو المشاكل اللي كتسببها الاستعمال ديال الشاشات كنديروا نتفاداو هاد المشاكل هذه en suivant les 6 conseils يعني باتباع النصائح الستة les 6 conseils de ce texte سيتي ولا اللي جبدهم هاد النص هذا لي 6 conseils شكون هما هادو شنو هما لي 6 conseils هما هادو انك تنقص الاستعمال ديال الشاشات ما تستعملهمش في مكان مظلم ما دير وضعيه جيده قدام الشاشه تكون بعيد على الشاشه باش تنقص من التاثير ديال الاشعه تستعمل نظارات اللي ضد الاشعه اونتي ريفلي ضد الانعكاس ديال الاشعه ودير واحد الفلتر بروتيكتور قدام الشاشه اذا هادو هما النصائح باش نقدروا نبعدوا من المشاكل ديال هاد الشاشات نمر الان هنا نجي رياجي قال لك comment trouves-tu les conseils donnés dans le texte كيفاش كيبانوا لك هاد النصائح اللي تعطاو في هاد النص وعلي الجوابات هنا ton camarade utilise beaucoup l'écran pour pratiquer ses loisirs quel conseil peux-tu lui donner شنو النصيحه اللي تقدر تعطيه باش يبعد من الكثره ديال الاستعمال ديال الشاشه اذا شنو نقدروا نقولوا اول حاجه هاد ce texte est intéressant يعني مثير للاهتمام intéressant دي اولا ثانيا تاخذ وحده من دوك النصائح شنو غتقول له il faut réduire النصيحه الاولى راها مزيانه il faut réduire هذا صاحبك اللي كيستعمل الشاشات بزاف la fréquentation la durée نقص من المده اللي كتلاقى معها مع la durée de fréquentation مع الشاشات des écrans واضح وهكا كملنا الصفحة 90 إلى اللقاء